استشهدت هي والدها المرحوم محمد القبي واختها الصغيره الطفله البريئه ريم القبي الله يرحم روحها. وانا موعدها هي بدي زفها شهيدي، كنت بدي انا اخطبها باذن الله زفها شهيدي ورحمه الله تعالى على جميع الشهداء. والله كسر الظهر، هذه مو بس خطيبي، ام واخت وصديقه وكل شيء، الله يرحم روحها. الله بارك في خير، بارك انما نتصور انا واهلي فرحانين بتخرجي على المنصه، فجاه بعرف ما حسينا حالنا غير بالارض. الله لا يوفقنا، الله لا يسحقنا، كسروا لي ظهري، خيي مالي غيره. معركة نحن بصراحة تتم يعني مستمرة لحتى نتخلص من هالمسالات ومن المجرمين اللي يعني أرقوا الوطن وسكان الوطن. و ياخذ لازم